فريق زيغود يوسف وبني ولبان. اذا نشوف بعض الصور، الفيديو هذا الاول، شوف تفضلوا. اذا تفضل نزيم تفضل. مثلا دوك نشوفوا مناصر دخل يهضر مع الحكم. ومن بعد وين راح المناصر؟ خلينا اولا بعقل هاوليك، اولا هاو المناصر الاول. مثلا دوك واش دخل المناصر، واش مثلا واش دخل المناصر مع عند الحكم، واش راح يقول له مثلا؟ صح. واش يطلب منه؟ واش قال؟ اي مثلا واش يطلب منه؟ واش قال؟ لابد حنا لازم نجي نهضروا عليها. كان ضربة جزاء. انت تجيك عادي شيخ. خليني نهضر. هاي la gendarmerie. والمناصر هو اللي يقول للحاكم على ما اعلنش على ضربة جزاء. هنا شوف اللي ماشي المناصر. شوف هنا la gendarmerie، هم la gendarmerie. ها علاش يقولوا ما كانش الدرك؟ كان الدرك سي طبو. حنا نشوفوا مناصرين ثمانية طبو. شوفوا المناصرين راهم يعتدوا، مناصرين داخل الميدان فوق الميدان. هذه هاي واضحة هنا، واللي قال راهي يجري. هذا كي تمركي البيت. نعم كي تمركي البيت. c'est encore plus grave من طرف المناصر، c'est encore plus grave. لو كان يعاودوا يوريونا الصورة. سجلوا اللاعب، سجلوا اللاعب. من بعد كي تمركي خلي لو كان كريم الخضاري مشرف الحصة ان شاء الله يعاودوا يطلب باش يوريونا الصورة تاع الهدف. كان راح يتسجل الهدف، وين كان احد المناصرين، وين كان كان واقف، وين كان واقف. ورينا وين هو المناصر اللي ماركا البيت. هذا هو هاوليك، ها ال corner هاوليك او في la barre. لا ما قلناش ماركا سي طبو. هذاك هو joueur لابس الاحمر، هذا supporter في les bois. اللي حاكم، اللي حاكم la barre، اللي حاكم ال poteau. حنا في ال football، حنا في ال football c'est l'arrière latéral هكذا. يعني ايش هاو supporter، هاو supporter يحكم. داروا deuxième poteau. يا الرايس صح مناصر كانوا في المدرجات، خلينا نهضروا وراء المرمى. صح معليش، ما هذه مش مسؤوليتي انا، كاين service. لا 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 لا، ما قلناش مسؤوليتك، ما قلناش مسؤوليتك. انا نقول واش راه يدير المناصر. شوف اسمح، هل انت كرئيس فريق باش نفتح النقاش، اسمح باش نفتحوا النقاش، أصلا باش يعني نفهموا المشاهد. هنا الصورة واضحة، دخل واحد وبعد زاد دخل واحد، ولما كانت راح يتسجل الهدف احد المناصرين كان في ال deuxième poteau. تعرفوا شنو ال deuxième poteau؟ انت تعرف تبا، ورضا يعرف، ونزيم يعرف، ويونس يعرف، وانا نعرف. deuxième poteau généralement un arrière latéral هكذايا، هكذايا يمدونا les orientations تاع المدربين. حنا ما شفناش l'arrière latéral، ما شفناش l'arrière droit ولا l'arrière gauche في ال poteau، شفنا مناصر. تفضل يونس. والله مراد انا حبيت نسقسيه برك، هذا match de championnat، championnat fin saison، قسم ثالث. ايه قسم ثالث، première place. لا لا première place، première place. هو هادو l'équipe هادي تاع زيغود يوسف يلعبوا على الهبطه، هما جيرانكم على الهبطه، هما الاخرين. انتوما le titre، ماشي ال titre، انا ماشي ال titre، هما normal، حنا normal، حنا ب 32 points. donc هما يحوسوا على 3 points باش يسوفيو مع ال club اللي معاهم. كاين un autre club زعم puisque ما يطيحوا زوز، ça dépend mauvais troisième، ça dépend هو يكون généralement هو من ال centre puisque 21. هما يحوسوا ما يطيحوش، يستعملوا في الطرق كاملة، وانا ما حبش. شنو هي الطرق اللي يستعملوها سي طبو؟ لا عقل برك السي نزيم. هكا دربتي شبيب سكيكدا؟ نعم. ها؟ نعم. تعرف ناس سكيكدا؟ ما عندي ما يقول. نعم. ناس كرامة. تبارك الله فيك. تعرف يوسف من ضيف. في هذه الصورة هذه، في هذه الصورة لما تشوف نتايا des supporters كان الصورة اذا كان la gendarmerie، ماشي انت اللي ثاني لاعب، بصح كي تشوف نتايا les joueurs اللي داخل ال terrain قدام الحارس، والحارس هذا كيفاش راح يكون في المستوى؟ هو ماتش كامل عقبوه هكا. او هاي الصورة يونس، هاي الصورة والحاكم تقبل. هذه تشوف هذه في la dernière، هذه في la dernière seconde le corner. كنا نتحدثوا في الكواليس، قال لي يعني حول الحكم هذه اجراءات في la dernière seconde، dernière seconde ولا داخله في المباراة، خلاص المباراة. اي مازالت le corner هذا siffla la fin. معليش ماركينا البيت. بصح les supporters لعبوا، دخلوا الماتش لعبوا. ما تنجمش حتى اللاعبين، الحاكم ما ينجمش يكون في المستوى، واللاعبين خص ما ينجموش يلعبوا. انت كمسير تكون تحت الضغط، تحت الضغط، لما تكون تحت الضغط ما تنجمش تكون في المستوى. وهذا الشيء اللي ما نتمناه في المستقبل ما نشوفوش في الملاعب تاعنا. ال supporteur بلاصتو في la tribune، ماشي لداخل الميدان. بصح لما يكون ال supporteur داخل الميدان نعرفوا الضغط تاع les supporteurs تاع الجمهور تاعنا كيف يحبوا الفرق تاعنا. يا يونس خليني نزيد لك هذه برك. تفضل. قلت حاجة مليحة، ال supporteur في المدرج، ماشي في الميدان. هنا c'est encore plus grave، ماشي في الميدان قال راح جرى هكذا ودخل وخرج، حاكم ال poteau، حاكم يسمى ويلعب او لاعب او لاعب، والمباراة تمشي. الحاكم من برا سي مراد يعيط محافظ اللقاء، الحاكم يعيط محافظ اللقاء، محافظ اللقاء يتواصل مع الجهات الامنية، يعني يفرغوا كاع الملعب، من بعدها تواصل المباراة. نزيد او يقول لك او يقول لك في الدقائق الاخيرة. اي بصح الحاكم قبلها دخلوا لداخل الميدان في الدقائق الاخيرة. عنده شرعية، عنده السلطة يفرغ الملعب. دخلوا كي ماركينا le but. لا قبل. لا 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 لا. هاي الصورة ولا لا لا راك غلط السي الشيخ. ماشي. ارجع للصورة. ارجع للصورة. ارجع للصورة. كي ماركينا ال but دخلوا. ها رايحين يعاودوا لنا الصورة. ماشي فيها ولا فيها. لا الصورة الاولى اولا هاوليك. ابدا من الاول. هذا واحد. خلينا من هذا. هذا واحد. تحكي على هذا. هذا واحد. مع الحاكم. زيد. وين هو درك؟ وين؟ درك يجي. عاود الفيديو من الاول. درك يجي. هاوليك الاول. هذا الاول. هذا كان هذا دخل ريك. هذا الاول راح l'arbitre. صافيك مناصر. هاو ثاني. هاو ثاني. ضربه جزاء. وين هو درك المناصر؟ مازال ما تلعبتش الركنيه. هاو ثالث. هاو ثاني درك مازال ما تلعبتش. مازال ما تلعبتش. بصح شوف. او خرج هو. لا لا يا شيخ. هما. لا سامحني. اسمح لي. عام درك هذوك les supporteurs مش des supporteurs. شكون هما؟ شكون هذوك؟ كاين كار matériel، كاين des ramasseurs، وما همش des supporteurs كامل. باه نكونوا في الصورة، وهذا باه نكون في la dernière. غرباء ماشي c'est pas c'est des officiels، هما غرباء يبقاو. على غرباء، على غريب ما عندوش الحق باش يتواجد لتم. هي معليش مش مشكل، بصح ما دارش حاجة grave نتاثر على النتيجة تاع المباراة. صح، وحط رجله في الميدان وال corner تلعبت. عطينا الفيديو من فضلك. اعطيه الفيديو. عطينا نشوفوا الفيديو، نشوفوها وحده بوحده، نشوفوها وحده بوحده سي طبو. هاو الفيديو. حتى الجماهير تكون على بالها وكاع واش راه هذا. وهذوك على بالك وين عامله جمهور. لا هذا خلاص، هذا دوك يدخل. خلينا اللي كان مع العمود. اصبر سي طبو اصبر. انت كاين supporteur دوك الداخل هنا كاين. لا هنا ما كاش. هنا ما كاش. عاود دخل هنا réclamé على البينالتي كيما اولا ماشي حقه، ماشي مناصر اللي ياكل. هاوليك. هاو في ال but، هاو في ال but، هاو برا. شوف شكون اللي ماركي ال but هنا. تفضل ريت. هاو شو يدخل درك البالون. ما قلناش كي دخلت يسجل، يا ماشي المناصر اللي يسجل. دخلوا يفرحوا. ماشي المناصر اللي يسجل، يا المناصر قبل ما تسجل شوف وين كان، ما يدخلش، ممنوع تدخل. شوف ها تفضل رضا ما سمعناكش. ماشي المناصر اللي يسجل، على بالنا بلي ماشي المناصر اللي يسجل. اللي سجل الهدف هو اللاعب. رجال. بصح حنا نقولوا قبل الهدف، قبل الهدف يا سيدي ما يدخلش الحارس، ما يدخلش هذاك اللاعب، ما يقعدش قدام les buts. تفضل رضا. تفضل يا سيدي. لا بالنسبة لي امور مؤسفة واش رانا نشوفوها، لانه علاش ماشي نحملوش انا بالك طب ولا طب خاطئ هو رئيس خليني نهضر لك. لا ما يتحمل المسؤولية هو ثاني، ماشي هو اللي يقول اللي يفرغوا السطاد. لا هو يتحمل المسؤولية، و l'équipe adverse يتحملوا ثاني المسؤولية، l'arbitre خاصة الحاكم يتحمل اكبر المسؤولية، محافظ اللقاء. الامن اللي كانوا ثم ثاني ils étaient passifs، parce que الامن اليوم راك تشوف صح كاين الامن بصح passif قدامهم les supporteurs اليوم. ما تقدرش انت كحارس مرمى ولا كذا تقدر دير الدور تاعك، راك خايف déjà راك خايف. اليوم هذو الامور ماشي غير في بني ولمان مع زيغود يوسف او صرف مشريه، انا صاري العجب، ماشي غير هما راه صايرة العجب لتحت. اليوم اذا حبينا نشوفوا ال football يتسقم مش هكذا، ماشي بهذه الامور. اليوم دوك صح supporteur يحب الفريق تاعو، بصح supporteur في ال gradins. اليوم راك تهضر على garde matériel، garde matériel يريح في البون ما يراش مور الاخر. اذا هضرت لي على امور اليوم ماشي عين ولمان برك. اليوم هاو دوك هو يقول الشيخ tentative، مانيش نقصر، tentative de corruption. قال لك بان الماتش ويقول سمعتك الشيخ تقول هكذا باللي هذوك l'équipe adverse tentative de حبوا يشروا الماتش. كاين déjà la plainte عند هاك. ايه يا سلام كاين صوتي عندك. ايه على بالو هذاك البراس كاين كلش عند la gendarmerie. هي هذه الامور هذو اليوم ماشي غير اليوم برك. هاو قال لك هو رئيس الاتحادية واعترف، قال لك حنا كل نهاية الموسم هكذا وراح تصرى امور اخطر اذا ما درناش ناقوس الخطر. وما دقيناش نقول الخطر ونحبسوا هذه الامور. اسمح لي نجم نكمل هذه المرة. انا نحضرك سؤال، انت كما يقول انت وسي افتيسان راك قدم في كره القدم، انت في الجانب الاعلامي وفي الجانب الفني، لماذا حوالي 20 سنة في 10 مباريات الاخيرة نفس الاحداث؟ هذه هي. بصح لماذا؟ لماذا؟ شوف في الجزائر احنا ماذا بينا نعرفوا الاسباب. شوف في الجزائر باش تعرف كاع، ماشي نقولوش كاع الا من رحم ربك، البيع والشراء كاين، بصح ما عندكش les preuves. في كولومبيا حكموهم، في فرنسا حكموهم، في الانجليز حكموا كذلك، ومن بعد intervention خرجوا، شغل ما حكموهمش. ومن بعد كي تهضر معاه يقول لك اعطيني انا les preuves. اليوم تحكيم كارثي، انت تولي تخاف parce que ما كاينش، c'est normal parce que الهبطه والطلعه فيها، الهبطه وفيها الطلعة، parce que هاد المباريات العشرة هما اللي تتحدوا باش يكون في العلم تاعك نزيم. دوك ولات ماشي زعما نشري الماتش زعما direct انا وياك، نشري الماتش تاع يونس افتيسان باش من بعد انت في ال cinquième journée تستفاد من هذه. الناس تخطط دوكا، كاين ناس يخططوا في هذه الامور، وما كاين ولحد الان ما كان حتى ردع فيما يخص هذه الامور.